أبا الفار. إلهي أسألك بجود أبي الفار، بتضحية أبي الفار يا الله، بأخوة أبي الفضل يا فرج عنا يا الله، شافي مرضانا ارحم موتانا، إله اقضي حوائجنا بأبي الفار. إلهي عجل لوليك الفرج، لوليك الفرج، عجل لوليك الفرج، واجعلنا من أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمستشهدين بين يديه. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآل محمد، ورحم الله من أهدرت الفاتحة المبارك إلى أرواح أمواتنا وأموات المؤمنين والمؤمنات، ولا سيما خدمة الإمام الحسين وآخر الفاتحة من ثواب الصلاة على محمد صل على محمد وآل محمد. أحسن شيخ. هذه يا يا المرجلة والموتتين المنشود، لكن الحسين يقول له لكن أنا ماشينا ندوسك الخيال، ولكن أنا ماشينا ندوسك الخيال. سهم العدا صايبني، سهمي عليهم خاط، بين الجيوس علي خيل على قسطة، والله لكن أنا باشينا ندوسك الخيال، والله لو عالدفا